We've been waiting, anticipating change coming our way. You're my baby, through the bad nights to the brighter days. I know that something good is waiting just around the corner. There's a new day dawning, there's a new life for us. Got to keep on holding on for just a little longer. I know that it's gonna be blue skies for you and I. We'll step out of the shadows and walk into the light. Yeah, it's gonna be blue. وليد سليمان وتريزيجيه يا ولد، حسام غالي كوبري الكاميرا دي، ويشوف الكوبري يا سلام كوبري حسام غالي، يعني بعديها يبص له يقول له حصلت حاجه كوبري كده مرهم. طب حجاب دخل جوه احمد بدر فطيره يا ولد يا حسام يا غالي، بصفه عاليه جدا. التمرير طلع له الشيف عبد الفضيل وحسام غالي بيعدي بمهاره مع الكره، غالي يعدي غالي يا ولد يا ولد يا ولد. وهنا بقى صمو الكره ايه؟ شوف حسام غالي اخترق ازاي، المهاره بتفرق، المهاره بتلبس. تعالى تعالى، حلوه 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 اللقطه، حلوه اللقطه من حسام غالي اللي عداها كده من بين رجلين صمو الكره. لكن غالي يتفرج على كريم عواضي. تعبنا النهارده قوي وتعدي انما حسام غالي جاب فوق. بعد الهدف اللي جابه الاهلي هدي الاداء شويه. حسام غالي احد النجوم في الشوط الاول بدون كلام. وبلال وبلال خش له ايفلينو شويه في الشمال، ادي بلال وجاله حماره وبلال بقول له خش له جول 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 جول. طريقه بص الجمال اللي عمله ده حسام غالي، ايه اللقطه الجميله دي؟ حسام غالي ملك الكباري.